أسماء الله الحسنى وصفاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فهذه الحلقة السابعة بعد 400 في موضوع الحق، وهي بعنوان حق الكرامة. هناك حقوق تحفظ للإنسان كرامته التي وهبها الله إياه. فمن تلك الحقوق النهي عن سب المسلم والتنابز بالألقاب. قال تعالى: ولا تنابزوا بالألقاب، الحجرات. قال ابن جرير: إن الله تعالى ذكره نهي المؤمنين أن يتنابزوا بالألقاب. والتنابز بالألقاب هو دعاء المرء صاحبه بما يكرهه من اسم أو صفة، وعم الله بنهيه ذلك ولم يخصص به بعض الألقاب دون بعض، فغير جائز لأحد من المسلمين أن ينبز أخاه باسم يكرهه أو صفة يكرهها. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. قال الحافظ في الحديث تعظيم حق المسلم، والحكم على من سبه بغير الحق بالفسق. ثانيا، تحريم الغيبة. قال تعالى: ولا يغتب بعضكم بعضا، الحجرات. قال ابن جرير: ولا يقل بعضكم في بعض بظهر الغيب ما يكرهه المقول فيه، ذلك أن يقال له في وجهه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون ما الغيبة؟ قال: والله ورسوله أعلم. قال: ذكرك أخاك بما يكره. قيل: أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال: إن كان فيه ما تقول فقد اغتبته، وإن لم يكن فيه فقد بهته. قال القرطبي: الغيبة لا شك أنها محرمة وكبيرة من الكبائر بالكتاب والسنة. ثالثا، تحريم السخرية من الإنسان. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، الحجرات. رابعا، تحريم التجسس على المسلمين وكشف عوراتهم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا، الحجرات. قال ابن جرير: أي ولا يتبع بعضكم عورة بعض، ولا يبحث عن سرائره يبتغي بذلك الظهور على عيوبه، ولكن اقنعوا بما ظهر لكم من أمره، وبه فاحمدوا أو ذموا، لا على ما لا تعلمونه من سرائره. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا ولا تجسسوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. قال ابن بطال: فيه النهي عن التجسس، وهو البحث عن باطن أمور الناس. خامسا، تحريم ظن السوء بالمسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، الحجرات. قال ابن كثير: يقول تعالى ناهيا عباده المؤمنين عن كثير من الظن، وهو التهمة والتخون للأهل والأقارب والناس في غير محله، لأن بعض ذلك يكون إثما محضا، فليجتنب كثير منه احتياطا. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث. قال القرطبي: الظن هنا هو التهمة، ومحل التحذير والنهي إنما هو تهمة لا سبب لها يوجبها، كمن يتهم بالفاحشة أو بشرب الخمر ولم يظهر عليه ما يقتضي ذلك. سادسا، حفظ كرامة المسلم حتى بعد موته. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كسر عظم الميت ككسره حيا. قال الحافظ: ويستفاد منه أن حرمة المؤمن بعد موته باقية كما كانت في حياته. سابعا، المسارعة إلى تجهيز الميت. قال ابن قدامة: ويستحب المسارعة إلى تجهيزه إذا تيقن موته، لأنه أصون له وأحفظ من أن يتغير وتصعب معاناته. قال أحمد: كرامة الميت تعجيله. الإنترنت، موقع المنبر، الملف العلمي، أهم الحقوق التي كفلها الإنسان للإنسان. ونكمل في اللقاء القادم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.